دونك نواصلوا بالنسبة للإيكواسيون ديفرونسيال en fonction du UR. دونك كما تفهمنا دابري لا لوا دي ماي اي سي بلس اي ار بلس اي ايكال زيرو. اي سي باش نعوضها بالكي سي سي ار هي ال ديريفي دو اي سي ديريفي دو طون ار بلس كرون تير فوا ايكال زيرو. بعد باش نعمل الديريفي. دونك باش نعمل الديريفي نتاع الكي تعطينا اي والديريفي نتاع ال ديريفي دو اي سي ديريفي دو طون تعطينا ال ديريفي او كاري دو اي سي ديريفي دو طون وانا ار بلس كرون تير فوا اي وديريفي دو اي سي ديريفي دو طون. الوغ باش نعوض تو كال اي نعرفو لي ار تيكال ار فوا اي ار égale r fois i معناها i est égal à 1 sur r fois r. فكي نعمل الديريفي دو i تولي الديريفي دو i sur dérivé de temps est égal à 1 sur r fois dérivé de r sur dérivé de temps. وكي نزيد نعمل ديريفي دو i تعطينا ديريفي au carré de i sur dérivé de temps au carré تعطينا 1 sur r dérivé au carré de r sur dérivé de temps au carré. دونك باش نعوض ال i هذه بال 1 sur r تولي 1 sur rc fois ur plus L والديريفي au carré نعوضو بال 1 sur R plus L sur R dérivé au carré de I sur dérivé de temps au carré plus R plus grand R باش نعوضو dérivé de I هي sur R dérivé de UR sur dérivé de temps. donc هذه عوضناها dérivé au carré de UR sur dérivé de temps égale à 0. Donc باش نتخلصوا من L sur R باش نضربوا في R sur R في الانفيرس نتاعها. فكي نتخلصوا منها باش نتحصلوا على dérivé au carré de UR sur dérivé de temps au carré plus باش نضرب هذيا في الجران تير على L plus R plus grand تير على L dérivé de UR sur dérivé de temps plus باش نضرب هذيا في ال R على ال R plus 1 sur L C UR égale à 0. Donc هذه l'équation différentielle en fonction de UR. donc في الفيديو السابق ما قسمناش ال R هذيا دونك هي بيدا باش ناخذوها UR égale R fois I. donc ما كملناش الفيديو السابق. donc هذه الكمالة نتاع الفيديو السابق هو لاكواسيون ديفرونسيال اون فونكسيون دو اي ار. كيفاش تخدمها عادي تكتب اي سي بلس اي ال بلس اي ايكال زيرو تعوض الاي سي بالكي سي سي من بعد اي ال هي ال فوا ديريفي دو اي سي ديريفي دو طون بلس ار فوا اي تلم الار والكرون تير مع بعضهم فوا اي. بعد هذا الكل تعمل لها ديريفي. فهمنا علاش نعملوا لها ديريفي؟ على خاطر الكيو كي باش تعوضها ترسلك تعوضها بالبريميتيف نتاع الاي وانت ما حاجتكش بالبريميتيف. دونك كي تعمل الديريفي تولي اي هذه. فكي تعمل الديريفي نتاع الكي تولي اي والديريفي نتاع هذيا تولي ديريفي او كاري دو اي سي ديريفي دو كاري ديريفي نتاع اي ديريفي دو اي. تحبس هنا وتجي توكي تعوض هاك اي ار هي ار فوا اي يعني اي هي 1 سور ار فوا اي ار يعني ديريفي دو اي هو ديريفي نتاع هذا يقال 1 سور ار ديريفي دو ار سور ديريفي دو طون. ديريفي او كاري دو اي يعني ديريفي نتاع السينيز تولي 1 سور ار ديريفي او كاري دو ار سور ديريفي دو طون. دونك عندك الاي وعندك الديريفي دو اي وعندك الديريفي او كاري دو اي جيست تعوضهم في البلاصه هذي. تعوض الاي بال 1 سور ار اي ار هاكا عوضناها 1 سور ار اي ار وتعوض الديريفي او كاري دو اي سي ديريفي دو طون تعوضها بال 1 سور ار ديريفي او كاري دو اي ار هاكا عوضناها 1 سور ار ديريفي او كاري دو اي ار وتعوض الديريفي دو اي سي ديريفي دو طون تعوضها ب 1 سور ار ديريفي دو اي ار سي ديريفي دو طون هاكا عوضناها 1 سور ار هاك الار مربوطة ديريفي دو اي ار سي ديريفي دو طون. من بعد تتخلص من ال سور ار هذه تضرب في ال في الار سور ار في الانفيرس نتاع هذا. الناس كل تضربهم في ار سور ار. تضرب في ار سور ار تتنحى الار والار تبقى لك ال سي هاكا ال سي. هذه تضرب في الار سور ار تتنحى كل مرة واحدة هاكا تنحى. هذه تضرب في الجران تير سور ار تنحي الار والار تبقى لك ار صغيرة مع جران تير على ال وهيك تنحي. تحصل على l'équation différentielle هذيا en fonction de UR. Voilà donc هذوما les 4 équations différentielles. وكما تفهمنا بالنسبة للإيكواسيون ديفرونسيال اون UR كنا نجمو نخدموها أسهل يعني كي نجي هنا جست نعوض الإي هذه نعوضها
بال 1 سور ار فوا يو ار هنا، وديريفي دونك نلاحظوا اللي هذه هي بيدا معناها كيما غادي كاين باش نعوضو ديريفي دو اي ونعوضو الاي سيفي نعوضوها نتحصلو على نفس النتيجة. دونك هادي نشوفو كي نعوضو هذيا ونجمو نوصلو نفس الريزلتا نتاع ليكواسيون ديفرونسيال الأخرى ولا. دونك اون سيبوز خدمناها بالاي وصلنا لهذي. دونك ديريفي كاري دو اي سي ديريفي دو طون هو 1 سور ار و ديريفي au carré de UR sur dérivé de temps au carré plus petit r plus grand R sur L dérivé de U sur dérivé de temps هو 1 sur grand R و dérivé de UR sur dérivé de temps plus 1 sur LC 1 sur LC والإي باش نعوضها 1 sur R 1 sur R fois UR fois UR égale à 0. دونك الباساج من هنا لهنا باش نحاولو نتخلصو من 1 sur R نضربو في الجرون تير. دونك كي نضرب في الجرون تير باش تنحى هاديا تبقى لي ديريفي au carré de UR sur dérivé de temps au carré. باش نضربو في الجرون تير هنا باش تنحى هادي تبقى لنا R plus grand R على L dérivé de UR sur dérivé de temps. وباش نضربو في ال R تبقى لنا 1 sur LC UR égale à 0. دونك نلاحظو اللي هذه هي نفسها ليكواسيون هذه اللي تحصلنا عليها. دونك عندك زوج طرق تنجم تطلع بها ليكواسيون ديفرونسيال ان فونكسيون دو UR. دونك ان شاء الله يكون واضح الفيديو هذايا، واذا كان عجبكم دونك تحطوا لنا كومنتير ولا عندكم اي اقتراح ولا اي حاجه تحب نصلحها لكم ولا تحبوا تفهموها في لي كومنتير تكتبوا لي. اون بليس تحاولوا تحطوا جيم ولا تحطوا لايك، والى اللقاء في فيديو اخر.